كل حاجة كانت في مكانها، الكراسي، التحف، الأنتيكات الفخمة، بس الحاجة الوحيدة اللي ما كانتش موجودة هي صاحب المكان، الراجل اللي ساب حياته متعلقة في الهوا واختفى. الأربعاء 16 أكتوبر 2019 جه بلاغ للشرطة من شخص إن في واحد من قرايبه تليفونه مقفول بقاله 3 أيام، والجيران آخر مرة شافوه كان من 4 أيام. شقة في قلب الزمالك، واحدة من أرقى مناطق القاهرة، الدور الثامن، عمارة قديمة، باب خشب تقيل، وصوت المفتاح وهو بيفتح يعمل صدى. الديكور من زمن فات، تحف وساعات سويسرية، لوحات أصلية من القرن 19. اللي يدخل الشقة يفتكر إنه في متحف، بس كل ده كان صامت، وكأن المكان بيستنى صاحبه يرجع، بس مرجعش. اسمه الحقيقي مش معروف للناس، بس الجيران كانوا بينادوه الأستاذ جلال. راجل ستيني أنيق، كلامه قليل، بيخرج الصبح ويرجع قبل المغرب، كل حاجة فيه منظمة. بس في يوم وفجأة دخل مخرجش. في يوم الساعة 9 الصبح بواب العمارة لاحظ إن جريدة النهاردة لسه على الباب. عدى اليوم والتاني والجرايد بدأت تتراكم والنور في الشقة منور. الجيران خبطوا، مفيش رد، كأن المكان بيتنفس بس من غير روح. الشرطة دخلت الشقة وكانت الصدمة، ولا حاجة غريبة في المكان. القهوة في الفنجان ناشفة كأنها اتشربت من كام يوم. اللابتوب مفتوح على إيميل، آخر رسالة كانت مكتوبة فيه: أنا مستعد بس مش متأكد إني هرجع. المفتاح جوه الشقة والباب مقفول من جوه، مفيش أثر لعنف، مفيش سرقة، مفيش حاجة مكسورة، كأن الراجل اتبخر. الشرطة فتشت كل حاجة، البنك فلوسه متسابين، الكاميرات مفيش، الموبايل على الترابيزة مطفي. الجيران محدش شافه من 3 أيام، لكن في حد فيهم قال جملة غريبة: كنت سامع صوت بيقول الحقوني، بس خفت افتح الباب. في الدولاب ضباط المباحث لقوا صندوق خشب صغير، جواه جوابات مكتوبة بخط ايد عليها تواريخ من 20 سنة فاتت. واحد منهم مكتوب فيه: لو حصل اللي متوقعه خبي كل حاجة وخلي النهاية تكون بصمتي أنا مش هما. بس مين هما؟ ولا ايه اللي كان متوقعه؟ الأستاذ جلال اختفى، لا جثة ولا هروب ولا دليل. الشقة زي ما هي هناك متقفلة، ونفس الكراسي في نفس الوضع، وكل ما تعدي من جنبها تحس ان في عينين بتبص عليك من جوه. بصراحة أنا بسأل لحد دلوقتي سؤال محدش جاوب عليه: هل ممكن حد يختفي كده فجأة ويسيب كل حاجة وراه كأنها بتستناه؟ ولا في حد أخد آخر نفس من أستاذ جلال من غير ما يسيب أي أثر؟ مفيش رأي أقوله في الحلقة دي ولا أي تفسير منطقي للي حصل، بس انت لو عندك رأي ممكن تسيبه في كومنتات. سلام.